मैं नहीं चाहता वो मेरे बुलाने से आए, मैं चाहता हूँ वो रह ना पाए और बहाने से आए। قاعدين بحرقوا فيهم، بيستخدموا عليهم سلاح ممنوع دوليا. انت بتفكر الفلسطيني حديد؟ ما هو الصاروخ بس ينزل عليهم بفشخ الحديد نفسه. بشر تحت الحطام، بيت كامل بقى على بشر. لا تقعد تمجدنا وتقعد تحكي الفلسطيني جبار والفلسطيني راجل والفلسطيني حديد. الفلسطيني ما حدش بيقدر له، تقعدش تمجدنا. ومالك احنا بشر وتطلعش على ظهورنا وتدلي رجليك بشعاراتك. بدناش مصاري، بدناش مساعدات، بدناش اكل، بدناش علاج. يا بتقاتل معانا يا بتدور على حل باللي بصير. انفخش حالك، الفلسطيني حديد، الفلسطيني قاسي، الفلسطيني ما بلين. مين قال لك الفلسطيني حديد؟ هيو بتقطع، هيو بنبات، نفسنا نعيش زيك واكتر.